بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على أشرف خلق الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. خوتي وخواتاتي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هاد لا فيديو سبيسيال درتها لكم باش نكوريجي واحد ليرور كنت درتها في الكور تاع لي بروفيزيون بور ريسكي شارج، والفضل يرجع للأستاذ شريف طواهري اللي اتصل بيا وصحح لي هذا الخطأ وبهذه المناسبة نحييه ونشكر على هذه الملاحظة اللي وجهها لي. وهذا كونسيرنو لي بروفيزيون بور شارج ريبارتي سور بليزيور اكزارسيس اللي ما بقاوش في الاس سي اف، كانوا في البي سي ال في البلان كونطاب جينيرال، بصح في لو سيستيم كونطاب فينونسي ما بقاوش، وهذا سويفون لي نورم انترناسيونال لي في ار اس ما بقاوش، واللي فوتوهم كوم ايموبيليزاسيون ونابليكيو عليهم لي زامورتيسمون. وكنت انا فوتهم لكم في الدرس وعطيتكم اكزومبل كات عليهم، ليكزومبل كات ولا المثال الرابع هو اللي عطيتها لكم عليهم، واللي ان شاء الله غادي نوريه لكم ونقلعهم قدامكم، ما في شي بي دي اف ما غاديش تصيبوهم. وثاني بهذه المناسبه عاوتاني غادي نعطيكم لو تريتمون كونطاب تاع في حاله من المؤسسه بغات تقوم باشغال في المؤسسه، ولا بغات تجدد ورشه، بغات تبني ورشه، ولا بغات تبني مقر تاع اداره ولا ورشه جديده، وكيفاش يكون لو تريتمون كونطاب تاع لا برودكسيون دي زيموبيليزاسيون دو لونتربريز بور ال، ما بغات تقوم بهم بنفسها، كيفاش يكون لو تريتمون كونطاب تاعهم باذن الله. المهم بلا ما نطول عليكم نفوتوا لتصحيح الخطا تاعنا ونفوتوا للمثال تاعنا اللي قلت لكم عليه باذن الله، وبقاو معايا. خوتي هذا هو لو كور اللي كنا غلطنا فيه، لي بروفيزيون بور ريسكي شارج. وكنت انا هنايا كنت كوم سي بروفيزيون كونسيرن بروفيزيون بور ريسك، بروفيزيون بور شارج، كنت فوتهم هنا بروفيزيون بور شارج ريبارتي سور بليزيور اكزارسيس اللي غادي نقلعهم. كما قلت لكم ما بقاوش في الاس سي اف، كانوا في البي سي ام بصح ما بقاوش دوك في الاس سي اف. وكنت عطيتكم اكزومبل كات عليهم اللي تاني غادي نقلعوه ان شاء الله. ها هو ليكزومبل كات. هنا كي غادي نبيبلي لكم الكور في بيبليه لكم بي دي اف ما غاديش تصيبوهم. وتاني كاين عندي خطأ كتابي في ليكزومبل 3. ليكزومبل 3 هذا تاع لو بيناليتي تاع لو كونترول فيسكال، كنا كونستاتينا عليها اون بروفيزيون تاع 150,000 وفي لانيلاسيون كنت انيليتها ب 160,000 وهي لا نورمالمون انيلا ب 150,000. هذا خطأ كتابي انا كنت فوتته، سمحوا لنا على هاد الغلطة. هادي تاني كان نبهني ليها واحد الاخ اللي نشكروه، انا ما بيتلهاش هو نبهني ليها. بون هادو هما لي ريكتيفيكاسيون. قلنا لي بروفيزيون بور ريسكي شارج بروفيزيون بور شارج ريبارتي سور بليزيور اكزارسيس ما بقاوش في الاس سي اف سويفون لي نورم انترناسيونال اي في ار اس، ما بقاوش. كانوا في البي سي اف بلان كونطاب جينيرال بصح في لو سيستيم كونطاب فينونسي ما بقاوش. وثاني كان عندي هذاك الخطا كتابي اللي كنت كونستاتيت انا لا بروفيزيون ب 150,000 بصح انيليتها ب 160,000، هذاك خطا كتابي راني ريكتيفيتها لكم. دونك غادي نشوفوا درك ان اكزومبل، غادي نعطيكم ان اكزومبل. اون اونتربريز بغات دير باغ اكزومبل بغات تبني اتولي جديده ولا ادمينستراسيون جديده، بيرويات جدد، ولا بغات تجدد لي زاتولي تاعهم ولا تجدد لي زاتولي تاعها. درك حنايا في او كور دو لاني هي الحاجه الاولى واش دير تتصل بارشيتاك يدير لها ان بلان. غادي تخلص هذاك لاشيتاك، غادي تشري الرمله، تشري السيما، تشري الماء، سيتيرنا تاع الماء، تشري كاع هاد الامور تاع البني تاع الكونستركسيون، كاع هاد الصوالح اللي غادي تخدم بهم غادي تشريهم، غادي نفوتوهم حنا كوم شارج. باغ اكزومبل ترونسبورت هذيك السلعه، البيرسونال اكستيريور اللي باغ اكزومبل اللي ديشارجاو هذيك السلعه، ولا بيرسونال اللي يكونوا من عندها يكونوا عندها في المؤسسه ودرت لهم وبعثتهم لهذاك الشونتي باش يخدموا، نرفدوا ثاني هذوك لي فريك بيرسونال تاعهم باش نحبسوا ان كو دو برودكسيون، باش نحبسوا ان كو دو برودكسيون واش نيتيليزيو في لا فين داني، شاك فين داني حتى يكمل لو بروجي. شاك فين داني نيتيليزيو لو 232 immobilisation en cours مع لو 732 برودكسيون ديموبيليزاسيون en cours. دوك المهم نبدا نعطيكم ان اكزومبل هكا باش تفهموني احسن وتفهموني غايه، باش تفهموني غايه. بون حنا نفرضوا كاين مؤسسه باغ اكزومبل عندنا لو بلان فوتنا حنا كي خلصنا لاشيكتك فوتناه في 604 فوتناه في 604 achat étude ولا achat d'étude
ارشيتكت. نفرضو خلصنا حنايا ب 60000 دينار. سمحوا لي ديرني عاد نتعلم نكتب بها. باغ اكزومبل السيما، الرمله، السيتينا تاع الماء اللي جابتهم كاع رانا فوتينهم في 602 ولا في 607. 602 ولا 607. نفرضو هنايا السيما، الرمله، الصابل، اكسيتيرا. باغ اكزومبل قامولها ب 100000 دينار. عندنا عندنا 621 بيرسونيل اكستيريور. هاد السيما ولا هاد الرمله ولا هاد الياجور ولا اللي شراته ولا هاد المسائل اللي شراتهم جابت خدامه من برا باش ديشارجاوهم لها. ولا عندنا دي بيرسونيل اكستيريور سيرتو في البنينه نصيبو فيهم بيرسونيل اكستيريور. بيرسونيل يكونوا فايتين في 621. فرضوا حنا خلصت 50000 تاع بيرسونيل اكستيريور لهذا البروجي. عندنا باغ اكزومبل 624 ترونسبور، لي فري ترونسبور تاع السلعه اللي جابتها. باغ اكزومبل خلصت 500000. فرضوا حنايا 500000. عندنا 63 تاع البيرسونال اللي ديناهم لهذاك لو بروجي باش يخدموا هذاك. دينا دي مانوف ولا ديناهم يخدموا في هذاك لو بروجي، خدامين معانا بصح ديناهم حنا نخلصوهم. 63 نرفدو لي شارج تاعهم، لي شارج بيرسونال، كاع لي شارج تاعهم. ريت هذوك الخدامه اللي كانوا يخدموا في هذاك البروجي اللي نرفدو لي شارج تاعهم. باغ اكزومبل نديرو حنايا 60000. المهم كاع لي فري اللي فوتناهم حنا في لاكلاس 6 كونت شارج وكانوا في هذاك لو بروجي نلموهم ونخرجوا ان كود دو برودكسيون تاع هذاك في لافين داني، نخرجوا ان كود دو برودكسيون تاع هذاك لو بروجي، سوا كمل سوا ما كملش. نخرجوا ان كود دو برودكسيون ونجمعوه. باغ اكزومبل هنايا نديرو الطوطال تاعهم. بو هنا عندنا 00، هنايا عندنا 0، عندنا 5، هنا عندنا 6 و 5 11 و 6 17. هنايا عندنا 275000. عندنا هنايا 275000 تاع هاد لي فري لي لو كود دو برودكسيون. شحال راه واصل هاد لو بروجي لو كود دو برودكسيون تاعه. هذا في ليكزارسيس 1. ليكزارسيس 1 عندنا 60000 160000. هنايا 210000 215000 275000 نيشان. هذا في ليكزارسيس 1. هنا عندنا يوني كريتير نفوتوها. واش نفوتو؟ عندنا نفوتو 232 immobilisation en cours. وعندنا 732 production immobilisation en cours. immobilisation en cours. هذا نديبيتيوه ب 265000 هذاك لو كود دو برودكسيون تاع هذاك ليموبيليزاسيون 260. هذا كريديتيوه 275000. بون في ليكزارسيس 1 بليس 1 عاود نديرو لا ميم اوبيراسيون، عاود نجمعو شحال نديرو الطوطال تاع لي شارج كاع اللي عاود خسرناهم في ليكزارسيس 1 بليس 1 على هاد لو بروجي. باغ اكزومبل حنا نفرضو ليكزارسيس 1 بليس 1 هاديك خسرنا حنا نقولو حنايا 100000 دينار. والبروجي صاي كمل، هذيك لاتولي ولا ديك لادمينستراسيون ولا صاي كملت وصاي كملت.
هذه في ليكزارسيس ان نفوت هاد لوبيراسيون. دوك في ليكزارسيس ثاني ان بليس ان نعاود نفوتو 232 مع 732 مع le compte d'immobilisation par exemple 213 construction. Construction نفوتو 232 تاني ب 100,000 نديبيتيوه ب 100,000 و 732 عاوتاني كريديتيوه ب 100,000. درك انا 232 راه فيه 275,000 فيها ان سولد من قبل 275,000 وفي الاكزارسيس ان بليس ان زدت له 100,000 تما دوك راه فيه 375,000 نسولديه ب 375,000 نكريديتيه ونديبيتي 213 375,000. هنا كيف صاير البروجي هذا كمل. وإلا بقى عاد ما كملش عاد نخلي غير 200 ما نسولديهش 232 هذاك العام الجاي هذاك ثاني في الان بليس 2 اي بليس 2 عاد نزيد عليه لي فري ب 732 حتى يكمل لو بروجي ونعاود نسولديه مع لو كونت تاع ليموبيليزاسيون تاعه نسولديه 232 يبقى توجور لو كونت 232 يبقى توجور فيه ان سولد وبقى نزيد عليه حتى يكمل لو بروجي كي يكمل عاد نسولديه بغا قعد 3 ولا 4 ولا عام ولا عامين ولا حتى يكمل. و 732 راه باين شاك اكزارسيس يتسولدا مع لو كونت دو ريزولطا مع لو كونت دو ريزولطا شاك اكزارسيس يتسولدا سيت ان كونت دو ريزولطا يطير في شاك فين داني يتسولدا مع لو كونت دو ريزولطا يبقى لي 232 ان كونت دو بيلون يبقى توجور فيه ان سولد كي يكمل لو بروجي نسولديه نجمع السولد لو توتال تاعه ونسولديه مع 213. هذه هي لا كونطابيليزاسيون تاع production ديجيموليزاسيون دو لونتربريز بور elle-même وان شاء الله تكونوا فهمتوا لا كونستاتاسيون تاعها. وبالتالي شنو نقول لكم ان اخطات فمن نفسي ومن الشيطان وان اصبت فهذا توفيق من الله واستغفر الله وخير ما نختم به الكلام سبحان الله وبحمدك استغفرك واتوب اليك اشهد ان لا اله الا انت وأشهد أن محمدا عبدك ورسولك اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وكل من سار في دربه بإحسان إلى يوم الدين.